السلام عليكم. أحلى متابعين، يا رب دايما تكونوا بخير وبسلام. اللهم صل وسلم وبارك عليك حبيبي يا رسول الله. أسماء، وتجربتي بنفسي. شكرا جزيلا لكل الناس اللي اشتركت معايا في القناة. ربنا يكبر بخاطركم، يا رب نوصل بيكوا ومعاكوا لبر الأمان. وربنا يعيني دايما إن أنا أقدم محتوى يرضي ربنا ثم يرضيكوا. وكل تجربة أنا بتكلم عنها يا رب كلنا نستفاد منها، وربنا يجعله في ميزان حسناتنا وحسناتكم إن شاء الله. تعالوا نشوف الفيديو بتاع النهاردة، بيتكلم عن الشمندر أو البنجر. طبعا ده مشروب رافع للمناعة، بيدي قوة تركيز، وخصوصا كمان أولادنا اليومين دول في امتحانات، فمحتاجين اللي هم يركزوا، فنعمل لهم مشروب طبيعي وصحي 100%. هنجيب معانا الشفشق الخلاط، وهنحط فيه مية وسكر. طب احنا مش عايزين سكر، لو عندكم عسل أبيض أو عسل أسمر. طب احنا لا عايزين عسل ولا عايزين سكر، ونضربه كده يكون مشروب طبيعي 100%، يكون طبعا أفضل، لأن الشمندر أو البنجر يكون فعلا مسكر، مش محتاج لسكر. بس احنا عايزين نغري أولادنا، نحط لهم طبعا ايه، لو عندنا عسل أسمر أو أبيض يكون أفضل من السكر. وادي منظر العصير بعد ما ضربناه في الخلاط وكمان صفيناه. وهنغري كمان اولادنا بان احنا نحط لهم قوالب من التلج في العصير. شايفين الشكل والمنظر ما شاء الله. طبعا الشمندر او البنجر بيخلصنا من الانيميا، فبالتالي هيكون عندنا قوة تركيز اعلى، وخصوصا مع أولادنا اليومين دول في الامتحانات. ربنا يوفقهم يا رب وينجحوا على خير بإذن الله. طبعا أنا هنا بشرت البنجراية دي، لقيتها طبعا خشنة بالنسبة للكتاكيت، فقلت أضربها في الخلاط أفضل، علشان طبعا يعرفوا ياكلوها لأن هم لسه صغيرين. وكمان معايا بصلتين واربع فصوص من التوم، هنضربهم برضو في الخلاط وهنعمهم. ادي البنجر بعد لما صفيناه، علشان طبعا عايزين المشروب ده نحطه برضو للكتاكيت عشان ده رافع مناعة، هيقوي عندهم الذاكرة، لا طبعا هيقوي عندهم المناعة، على اساس اللي هم يسحبوا معانا في العلف. وكمان لما يسحبوا في العلف هيكبروا بسرعة، وهيتخنوا كده ويسمنوا، ويبقى بدل ما يكون كتكوت هيكون ايه، فرخ. بقى اصبح دلوقتي الشكل الفرخة، والديك اصبح دلوقتي مميز. معايا هنا 4 فصوص من الثوم، وكمان البصلتين اللي احنا شفناهم من شوية ضربناهم في الخلاط، ودي معلقة من الكركم، وادي البنجر اللي احنا صفيناه.